السلام عليكم متابعي الكرام. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. إذا لم تدم فرحة الجزائر سوى 24 ساعة، وذلك بعد الفوز بمقعد نائب المفوضية الإفريقية. شنو طرا من بعد؟ زارت وزيرة فرنسية الصحراء المغربية. رسالة من جلالة الملك لرئيس المفوضية الاتحاد الإفريقي، وزير خارجية دولة جيبوتي، يظهر فيها دعم المغرب له ليفوز بهذا المنصب. أما الضربة القاضية هي إعلان رسميا عن فتح معبر جديد مع موريتانيا. في خضم هذه الأحداث اللي كتبين بالملموس أن النظام الجزائري اللي كيسخر كل الظروف من أجل صد التقدم الذي يسير فيه المغرب بات قاب قوسين أو أدنى من الانهيار وانهيار أطروحته الانفصالية لتقسيم المغرب. المغرب صراحة ما مسوقش وغادي في اتجاه التقدم والتطور وتنظيم الأحداث. من أبرز الأحداث اللي جاية إن شاء الله هو تنظيم كأس إفريقيا في الآخر ديال هذا العام. نقدر نقول لكم أنه من القرعة اللي دازت في المغرب ديما، وفي أي برنامج جزائري كتكون ديما واحد الجزء فيه للتنقيص من التنظيم المغربي اللي كان نهاية العام الحالي. حتى وصل الأمر بالذباب الإلكتروني الجزائري وحتى الإعلام الجزائري إلى نشر الإشاعات والأكاذيب التي لا أساس لها من الصحة تفيد باتجاه الكاف لسحب تنظيم الكان من المغرب. شفتوا الإعلام الجزائري في نصل بدل دعم دولة المغرب المجاورة هانتوما كتشوفوا شنو كينشروا. المهم من هذا الشيء كامل المغرب غادي كيبني يخليهم يدويو. لذلك اليوم صراحة أنا عجبني التصريح ديال القجع من يسولوه على الأخبار اللي كتقول أن المغرب ما قادش ينظم كأس إفريقيا. قال بالحرف باللي هذه الأخبار هي إشاعات فقط، والهدف منها هو التنقيص من المغرب لغض في الطريق الصحيح، واعدا الجماهير الإفريقية وليس فقط المغربية بأن كأس إفريقيا المغرب غادي تكون أحسن نسخة دازت من بدات هذه البطولة.